شنو ابرز اعمالك؟ ابرز اعمالي عندي صورني يا عطواني، صورني يا عطواني. بعد عندي مالتة العمة مشاهدة 4 ملايين، فرحان يا شناين، عنده ذب روحنا شيخ بالطين. تمام. عنده صمون 10,000، عنده علي. هذا المفردات مضحكة. جور تعطيني scope. عندي scope على ال VSS ما اعرف اطلعه. استلم استلم يا كعب، استلم استلم يا ابو. يقول لك لا تصيح، لا تغلط. طبعا اليوم سويت مقلب خالتي. خالة، شلونك؟ هلا بيك. شو اخبارك؟ وماكو ولك. يا معود رحت المضم يدو قال لي بيك بداية كورونا. شميت ريحة شوي، قلت العشامع لا. اي. ثاريها قلبه احترق من كثر ما مشتاق. عفوا. انا عندي طالبات بالجامعة تقول لي بس طب وياي للجامعة خل اتباهى بيك. قلت لها عمي انا استحي. قالت شنو تستحي؟ انا ما استحي وانت تستحي. قلت لها والله استحي. تقول لي والله اتباهى باهل الشوارب، ويعني مشلبات لي يوميا امشي انا ما اروح. خير رياجيل اجيبه ب 50,000. وحلط وخاصة هسه بكيس مال نبق اطلع. شيلنا. تشيلون يعني تشيلون. تقبل منو تشيلنا؟ انا على اول يشيلكم. والله. يمه بيت محمد طلبوا عندنا راس بصل وراح اعطيهم هذا. الله اكبر الله اكبر. يمه بيت محمد رجعونا راس البصل. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد. بتيتي شلغم بامية لوبيا تشيتي لوبيا ما تشيتي تفاح برتقال. ما يعارو ما يعارو ما يعارو.